عسلامة وليد نفاتي. مرحبا. ايش نحوالك؟ الحمد لله. لاباس؟ الحمد لله. بالحق لاباس؟ نقولوا الحمد لله ونسكتوا تو. Voilà، تسكتوا مش خليك تسكت برشا. Donc مرحبا بك في نحكيو من الاخر. يا اخي انت كل مرة فما حاجة جديده. ديما ثم حاجة جديدة بالنسبة لي انا، خاصة هذا في بالك اعز concept فرحان بيه اكثر حتى شويتونه من نحكيو business. C'est tout à fait normal خاطر ماكش في الراديو، ما عندكش حتى limitation. ما عنديش اي de un de deux، مانيش نحكي كان على ال business، خاطر هذايا ça me semble اكثر، معناها ça me ressemble اكثر نحكيو من الاخر. ان شاء الله ما تطلعش كيما سمير الوافي وكها. زعما. منظرك. منظري. والله. تحسني شرير بك الطريقة هذيك. لا عاد كانت تولي تجيب des instagrameuses pour parler على فضايحهم et cetera، نقول لك ساعتها باش تولي سمير الوافي. ان شاء الله يعطينا فلوسه خويا. وليد، ما نجمش نعمل concept ما نعيطلكش، خاصة انه ثم période تعديت انه تو دخلنا في 3 شهور على حكاية الخلاص ولا حكاية برشا حاجات. انت بيدك عندك des nouveautés في وسط THD، انت بيدك عندك des nouveautés وقت اللي حضرت معاك في événement Gloves Off، donc انا عندي nouveautés في باليش. انت عندك des nouveautés personnelles الاكثرية. انا يعز عليا وليد اللي هو technicien بريما. ماش بيني شد الدار الليل معناها. لا لا، عندك برشا حاجات، عندك برشا حاجات. Oui، d'accord، oui. انه يعز عليا انه عندك technicité معينه، العباد يحبوا يخدموا معاك في ال digital ولا في ال création de contenu، mais انت ديما تقول انك انت businessman فاشل وبالبروفا. وبالبروفا، الى متى يا وليد باش تقعد businessman فاشل؟ الى انه يا حال البلاد يتصلح يا tout simplement نسكر الشركه. وانت يعني صحيح وما ثم حتى شيء يتصلح فيك؟ اكيد، اما زاد فما فرق بانك انت تعمل غلطات وتعاود تقف على ساقيك. خاطر كيفاش الحكاية؟ تعمل غلطة، تتعلم منها، من غاديك تبني، من غاديك تصحح المسار متاعك، تصحيح المسار الصحيح مش اللي يحكيو عليه الاخر. فهمني؟ من غاديك تنجم تنجح وتولي businessman ما عادش فاشل. اما وقت انت تعمل غلطة وتتعلم منها وتحاول تصلح من روحك، ويجي من بعد حاجة من الفوق وتعمل بوف وتكسرك، تقول باهي ميسالش. الحاجة من الفوق تحكي على شو اسمه ال fisc. من ال fisc وغير ال fisc، على خاطر زاد فما question تاع عباد اللي هما في عوض يساعدوك يزيدوا ينزلوا عليك. وقت اكثر من مرة نقول في الفيسبوك اللي انا businessman فاشل، على خاطر tout simplement je ne suis pas dans le langage نتاع انا مسكين والظروف ما ساعدتنيش ما نحبش نقول هكاك. انا direct نقول OK، حتى لو كان فما شكون اللي ضربني، خاطرني انا tout simplement ما خديتش حذري، ما تعلمتش. هي. Donc ديما نحطها على راسي انا. Sac à sable وليت، العباد الكلها ولات تترين عليك، دولة وكليونات و des fournisseurs وخدامة. على خاطرني ناخذ اكثر risque tout simplement. باهي، OK. كان لاحظتش، كان انت قاعد تتبع مليح، ça fait 16 سنة انا في ال domaine هذايا، 16 سنة كل مرة قاعد نبدل، كل مرة فما حاجة جديدة، على خاطرني ديما ناخذ في ال risque، على خاطر الاخرين يكملوا لك في نفس الطريقة. Donc كان فما حاجة اللي انا ممكن نجحت فيها، ممكن وهذا كان discussion كبيرة ما بيناتي انا ونادية، تحية نادية جنان directrice de rédaction تاع THD، تقول لي راهو ماكش فاشل و arrête de dire ça. نقول لها راهو في بالي، خاطر بعد 16 سنة جيت بعد au moins un site internet اللي كان le leader في التكنولوجي مشى على روحه، سيتات اخرين طلعوا، des concepts اخرين طلعوا، des podcasts اخرين طلعوا. يظهر j'étais le premier 2016 à ma connaissance ما كان ثم حتى بودكاست تونسي، اما ديما نقول ما كان ثم حتى بودكاست تونسي في التكنولوجيا، برغم اللي انا presque sûr قريب باش نبصم عليها بالعشرة، ما ثم حتى بودكاست تونسي في 2016. الناس الكل تقول لي ça va marcher، ça va jamais marcher et cetera، et ça a marché. J'ai pris un risque. Il y a des risques اللي مشاو باهي، فما des risques اللي مشاو، فما des risques اللي نتاع OK، lesson learned. انت تحكي بودكاست ساعة la version audio، على خاطر برشا عباد ولاو في ال tendance خاصة العام هذا انه le podcast c'est audiovisuel، يعني على اليوتيوب. انت تحكي. Audio. Audio 2016, le concept اصلا نتاع ال podcast, c'est uniquement de l'audio. من بعد بشويه بشويه بديناها فيديو على خاطر surtout avec Facebook ولا avec la montée de TikTok اللي بعدها هي انستغرام ولا هو بيدو il pousse اكثر على الفيديو. ومع طلعت YouTube, bien entendu, خلى اللي العباد ولات consomme même l'audio على الفيديو. اي، تحط تصويره. هذيك الحاجه الغريبه، معناها تحط لك الفيديو مش قاعد تتفرج، المهم تسمع. هي حسني قرقوري قالت لي انت نسمع في تيك توك، نحط التليفون نقعد نسمع فيه. توا هي كلها فيديو، تقعد تسمع كان باليوتيوب. انا علاش ديما نقول لك يا ولدي وقتاش باش معناها تلم امورك؟ علاش؟ خاطر انت صحيح parmi les premiers, les piliers في ال digital في تونس. نعرف حتى عباد ما عندهم حتى علاقه بيك من بعيد لبعيد ويعتبروك concurrent، ما نعرف شنيا وذيك شنو حكيتو. يا ولادي راهو مسكين وليد، كان تعرفوه والله لا. والله انا نعرف شكون اللي يسخاني انا concurrent. حاجه كبيره، ليه يغزرك حاجه كبيره على الاخر، وانا بيدي نغزرك حاجه كبيره على الاخر. انت ديما تطيح من les compétences نتاعك ولا من الحاجات هذوما، خاطر تحب تكون على طبيعتك، ما تحبش كالبهرج التفلفيله هذيك اللي ديما يعملوها العباد على رواحهم. والله تعرف حاجه، 16 سنه donc تعدى على راسي وشفت حاجات، ما عنديش des exemples في مخي على خاطرني tellement تاع قلت ما نجمش نقول كلام خايبه، خاطرني نشوف في حاجات ونقول برا فك عليا برك عدي وانسى. اما اللي ريتو تبهبير. اي، تبهبير. وظالي من ال domaine انت وشفت تبهبير. شنو تبهبير؟ حل السرة تلقى الخيط. باهي، شوف هاو علاش انا نقول لك. شد روحي باش ما نقولش كلام خايب. اي باهي، شد روحك، ما نعرفش نعمل. لا لا، فك علينا من البيب يا ولدي، ميديا لاب مازالت طالعه كل شيء، خلينا ننظفوا امورنا. نكون محسوب اللي يتبعوا فيه في الفيسبوك يعرفوني اللي انا. تي تعرفوا جيلغ. باهي، اسمعني، انا علاش نحبك تقف وتقف ونقفوا معاك؟ معناش معناها تقف، انت كي تبدا واقف لل business نتاعك وجوك به وبالحق تاخذ بلاصتك اللي تستحقها، رانا الكلنا باش نبداو نخدموا مع بعضنا ونطلعوا مع بعضنا، على خاطر قعد ال marché كان للبهباره، للي مش قاعدين يبيعوا في حتى شيء، للي يبيعوا الرحله للمراكب، العباد اللي في ال digital اللي عندك شيء عندي انت على الاقل. موافقك مش موافقك ونعرف انت علاش سألت السؤال هذا. فما حاجه اسمها نتاع مخي شنو قاعد يقول لي، نحب نعمل جو en plus. مثلا Digi Club, le format ولا Digi Club عبارة على un cours académique، ما عادش l'actualité. قبل كنت نعمل شنو فما comme actualité. مثلا في ال période نحن قاعدين نسجلوا فيها توا فما startup تونسية مازالت عملت une levée. كان جيت في ال format القديم كنت نجيبو هالسيد هذايا باش يحكي في Digi Club في ال podcast, mais ça m'intéresse pas. علاش؟ على خاطر بعد quelques années لاحظت اللي le contenu تحرق، ما عادش يتسمع. L'actualité تحكي؟ اي، كي نعمل interview تابع l'actualité، خاطر تنجم تعمل interview تابع l'actualité لكن تحكي فيه بعمق على موضوع، على تكنولوجيا، وتولي ساعات نجم تسمع حتى بعد 5 سنين. وشلقت اللي بعد مدة من ال production زاد فما des épisodes اللي انا عملتهم مش بالعاني اللي فيها تفسير شنو هي التكنولوجيا، notamment les podcasts على البلوك تشين. وتعرف البلوك تشين، عملت 6 ولا 7 حلقات على البلوك تشين، فهمني؟ بعد 10 4 سنين هكاك، 3 سنين، عاود نسمع فيهم هكا حاجه تنجم ترجع لها باش تعاود تفهم التكنولوجيا، donc Bibliothèque. وليت نتاع انا بيدي وليت نفت، نحب تبديل، نحب نتعلم، نحب كي نقرا حاجه نتعلم منها، نحب نعمل interview نحب نتعلم منك، فهمني؟ علمني. ممكن على خاطرني قاري زاد قرايه وفاشل فيها encore، فما فشل خاطر قاري فلاحه مطرد منها، هذا برشا عباد ما يعرفوش. تصور انت فلاح. قاري فلاحه مطرد منها، حبيت نولي بيطري ما مشيتش الامور، اضطريت من l'ENA مشيت لل faculté des sciences، عملت sciences de la vie، ما نجحتش، longue histoire. المهم وصلت اللي وصلت له تو، donc pour بالحق استنى ساعه على revenir. والله نتصورك بالحق انت طبيب بيطري ناجح جدا، épanoui، تتعامل مع الحيوانات مش مع العباد. J'adore الحيوانات. وتعمل الجو، والله بالحق. تعرف ايش نتفرج على اليوتيوب؟ مش توم جيري؟ حكايات، لا، حكايات ممكن تاع التافهه تاع تنظيف بيسينات وحاجات من النوع هذاك. نتفرج على كيفاش يولدوا نعاج، كيفاش يربيو الماشية. Les documentaires. غير فما des channels YouTube نتاع جموعة تربي في النعاج، يعملوا يحكيو على ال quotidien نتاعهم، نبدا نتبع فيهم et ça m'intéresse. والله بالحق كان شديت يمكن الحيوانات خير لك من هال monde هذايا. ما مشيتش الامور، انا نلقى روحي شنيا صحفي، bien que هما زعما صحفيين مش معتبريني صحفي بطبيعتهم، معناها خاطرني مش خارج من l'EPSI 1 2 2 صحافة التكنولوجيا ماهيش يظهر لي مش معتبرينها صحفي. de toute façon انا من الناس الكل منبوذ. الحاصل مسكين. لا مش مسكين، I don't care. Pour revenir le sujet على علاش انت فهمت شنو تقصد به، الموضوع هذاك تاع مساعدة ويساعدوني et cetera، انا مخي متركب شمال كما يقولوا، نتاع نحب حاجة نبدا شيخ عليها، عامل عليها bon كيف. Ça de un. De deux، انا نامن انه كل واحد عنده الشخصية نتاعو، ال façon نتاعو باش يقدم المعلومه. L'expérience نتاعي انا في ال domaine بعد قداش من عام، كان انا نكون في projet باش يكون le style نتاع وليد نفاتي، et ça ce n'est pas bien، خاطر وليد نفاتي باش يمشي على روحه اول حاجه. ثاني حاجه، فما عباد تحب وليد نفاتي، فما عباد تكره وليد نفاتي. Et donc انت امين، ta façon de faire et d'animer، c'est ton style اللي اكيد فما عباد تحبوه واللي اكيد ما يحبوش وليد نفاتي، فهمني؟ لازم تكون فما هال variété هذا. Cependant انه وليد نفاتي fait de la qualité، du moins j'espère، يعني نعمل de la qualité، امين يعمل de la qualité وغيري يعمل de la qualité، الحمد لله يا ربي، هذاك اللي انا حاجتي به. على خاطر لازمنا الكلنا يد واحدة باش نعملوا de la qualité، مش نعملوا de la coproduction، نعملوا de la qualité باش هكاك انت تغلب marché اللي هو عنده tendance يتيح لك اللوطه. ناش من les instagrameuses و les instagrameurs و les influenceuses، les influenceurs، واللي بالرسمي هما داخلين على القطاع نتاع الاعلام بالرسمي، اللي جايين notamment باش يدبروا فلوس، مش على خاطر عارفين اللي هذا مسؤوليه، فهمني؟ Donc هذا الاجابة على السؤال نتاعك، انه نتاع هيا نخدموا مع بعضنا. نحن déjà نخدموا مع بعض déjà، اللي انا ما نضربكش، ما نقولش فيك كلام خايب، الحمد لله يا ربي، خاطر تعرف très bien اللي في ال secteur نتاعنا، اللهم صل على النبي، الضرب في الاجناب وهذه حاجة عاديه. صاحب صنعتك عدوك. كان انت تجري على les sponsors مثلا وانا نجري على les sponsors وعندنا نفس ال domaine اللي نجريو عليه والفلوس مش برشا، كيفاش باش نعمل باش نجم نقنع؟ انا من ناحيتي انا نحاول، خاطر ديما نقول peut-être عملتها وانا ماني شاعر، نحاول اني ما نقدحش في زملائي، نحاول، فهمني؟ نحاول plutôt نقول voilà l'avantage انك باش تجي عندي انا، فهمني؟ بعد تحب تمشي عند فلان ولا علان، go ahead، بالكش الاستراتيجي نتاعك تساعدك. Mais مع زملاء اخرين، اللهم صل على النبي، تسمع كل شيء. انا وصلوا لي كلام، وصل للشيء معناها carrément قدح في والدتي الله يرحمها. زاد. Ouais. هو راهو شوف، الفلوس كي تكثر donc يولي الضرب عندهم هما مسموح في كل شيء، خاطر العباد اللي ما عندهمش des valeurs، donc عادي، اعطيني بركة انا ناكل، اعطيني اللم، اعطيني نقدم. المشكلة في اللي يعطيهم في الفلوس. Donc نرجعوا لحكاية الفلوس تو انت. اعطيني الفلوس زاد بهم وعليهم، ولكن كيفاش يعطيو الفلوس تو في تونس؟ ما نعرفهمش الكل، ولكن في ال secteur نتاعي انا ما نعرفش شنو قاعد يصير في الكواليس، لكن ساعات يخلط لي معناها شوية حكايات نتاع justement اللي بالبهرج واللي نتاع انا اللي عملت وانا وانا وكل شيء، مع les directeurs marketing هذوما، مع les budgets اللي عندهم المليارات، نتاع تقول وينها كرامتك عايش وليدي؟ زيد فسر لي، فهمتكش. باهي، وقت تكون انت directeur نتاع boîte كبيرة عندها تقريبا 20 مليار و 30 مليار de publicité توزن معناها، tu penses اللي الناس كلها باش تجيك نتاع عسلامة سي امين، عندي ال produit هذايا تنجم تعملوا sponsoring؟ بالطبيعة باش يجيو في القعدات والسهريات. Même pas، حتى في البيروات يبداو بطريقة او باخرى ils proposent d'autres services، كان انت فهمت شنو نقصد، فهمني؟ وساعتها تقول وين الكرامة نتاعك والشهامه نتاعك واللي انت حتى الوزير يقف لك وقتها يشوفك، وين هذا كله؟ C'est pourquoi زاد من الحاجات الاخرى اللي خلتني ممكن مانيش معروف، مانيش قاعد نخرج برشا، اللي نتاع شاد ببوشتي. ربي يعينكم في ال domaine نتاعكم، ربي يعينكم في النفاق نتاعكم، في التعكعيك نتاعكم. في التعكعيك نتاعكم. قيلوني هاني قاعد وحدي مرتاح شيخ مع l'équipe نتاعي. فما فلوس c'est tant mieux، ما ثماش فلوس في الامان. Juste توا c'est la période اللي ما ثماش فلوس، et en plus de ça نتاع معناها ريتكم وين حطيتوا الفلوس. ما تجيوش توا تقولوا لي ما عندناش فلوس. ما جيش قلت لكم زيدوني فلوس. خلصوني في الفلوس. خلصوني في الفلوس، فلوسي حقي tout simplement. يعني انت تاخذ avance والا اصلا عملت service وتستنى في الفاتوره؟ ما نخدمش بال avance. برشا قالوا لي اعملها، قاعد نخمم فيها بعد ما وحلتها الوحله الكلبة هذيا في الفلوس. في بالك انا عمري لا نخدم اي حاجة الا ب avance. انت كنت اذكى مني. ليه، هذه parmi les basiques، خاطر نعرف انا ال contexte، نعرف العباد. حاجتك بحاجة كيما انت باش تخدم الكرهبة ماكش تحط لها essence خدم، وانا نعرف العباد كيما انت قلت على شنو يصرفوا فيها. Donc انا ما نخدمش كان ب avance، ونعرف روحي قداش لازمني نصرف le minimum باش كي تجيني فلوسي نخلص العباد، خاطر غزره équipe كاملة راه ورا. لا c'est compréhensible، هيك انت عارف شو معناها. نعرف mini prod مش حتى prod prod معناها. اما ليه ليه ثم عباد تجي وعباد تبلاسي وعباد باش تنفستي، donc ناخذ انا الواحد نتاعي l'avance تاعي خلص بهم العباد، راه مش مربوحي في اخر tranche، راه اخر tranche اللي هذيك وقتها شوف يخلصوك شوف ليه. انا راني ما فهمتش علاش انت تقول هكا publiquement pendant 3 mois خلصوني وخلصوني خلصوني. يا اخي مش تمس هي هكاك ال brand نتاعك، والعباد اصلا ما عادش يوليو يخدموا معاك ويوليو يقول لك شبيه هذا النخناغ اللي النهار كامل هو يبكي علينا. ما يهمنيش، وصلت لستاتا ما يهمنيش. اول حاجة كان قاعد نقول فيها c'est tout simplement باش نحي un tabou، على خاطر مانيش وحدي. برشا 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 من اللي عندهم شركات اصلا ما عندهمش فلوس. انا الشهر اللي فات دبرت راسي، تسلفت فلوس باش نجمت نسلكها للي يخدموا معايا. Est-ce que cela veut dire اللي انا اموري هانيه؟ Non، انا ما خلصتش، ما عنديش فلوس. اي عندي شركة ما عنديش فلوس. انت bon OK، شوف اللي يسمع، يسمع ال pitch، يسمع التلفزه، يسمع THD، يسمع. باش يعرفوا هذا كله فما discussion طويلة نتاع ساعة تقريبا نحكي فيها في سيرات في Close Off. C'est vrai الصوت تاعها بشوية تحب، خاطر هال discussion دي جاية بعد القعدة تاع مات. تحياتي سي محمد راشد، برا تفرجوا فيها كان تحبوا. حكاية طويلة على الاخر، يظهر لي شوكيت برشا عباد يظهر لي. انا ما وقتها في باليش حكاية ال fisc اللي خاطرني ما حكيتش، خاطرني ما حكيتش. اما برجولي انه بعد هذاك الكل وزيد يهبط عليك كذا، وقبلها تفكر صيف عمناو في ذودات انت وقتها قاعد تحضر فك البلاصة اللي توا العباد كلها خارجين منها، les podcastوات الكل، حك راسك مش جاي. هذيك زاد صارت لي فيها مشكلة كبيرة بعد ما مشينا عمان. زاد حتى les bailleurs. نومان مشى رواندا، اللي بعد ماهوش مقتنع، خلينا نقولوا مش مقتنع، ماهوش مقتنع بك، خاطر نجم نكون زاد انا ما خدمتش خدمتي مليح. ممكن مع نورمان كان يسايس فيا زاد، ممكن علاش لا. واللي من بعدو توانسة ils pensent اللي فما شكون غيري احسن مني ممكن. OK، ما عملنا ولا انا ما هو خلينا نحكيو فيها الحكاية. يا اخي شنو يا اخي وليد اللي يجي اسمع ما عنديش فلوس نحب نعمل prod، تعرفش كيفاش عيط الوليد تخدم لك بلاش ومن بعد ما نخلصوش، apparemment شتولي كيك شنو يا اخي؟ ممكن ياسر خاطرني انا trop bête et trop con، c'est possible. اي لمتى حاشاك يعني لمتى انا نتبدل. شوف انا راني علاش هكا يعني حارقني الشعير، خاطر اللي ما نحبش العباد اللي تخدم والباهيه هي اللي تتمرمد، على خاطر هذا هو ال message الغلط اللي قاعدين نقولوا فيه les entrepreneurs. يعني indirectement لازمك تكون ساقط، لازمك تكون تقدم، لازمك تعملهم الكل، لازمك تعمل des deals وتخدم marchéات تحت الطاولة، ولازمك تبيع وتشري حتى في كرامتك باش تاخذ فلوس. Sinon كان تحب تخدم مريقل avec une créativité راه باش يصير لك كيما وليد. يعني هذا هو ال message اللي ما نحبوش. خليه يخرج ال message هذاك ما يهمنيش صدقني. بعت الطرح صحيح انت. انا بايعه من قبل الطرح. هذاك هو تحبش نتبع ال système نتاع لازمك تقعد تعمل قعدات في اليوكا ولا شو اسمها البقعة هذيك في قمرت. ما نحبش tout simplement، اصلا ما عنديش ليها فلوس tout simplement، خاطر مصروف انك تمشي هذيك، فهمت؟ وزاد ما عينيش نسهر 4 ل5 تاع الصباح، ما عنديش الصحة لهذاك. 44 سنة، كبرت وليت عزوز. واكثر من ذاك الكل، je n'aime pas ça. تخلصني على خاطر انا قاعد نعطي في la qualité. Tu ne veux pas، ربي يعينك في الامان. C'est pourquoi ما تفهمش مع les agences راه. C'est pourquoi كان نعمل في des actions، c'est مع les entreprises نفسهم معناها. Et crois-moi، فما les agences اللي هما يعملوا في du contre-lobbying. اي صحيح. ويكلموا تاع ما تخدموش مع هو مع وليد. في بالك هذه زاد صارت لي انه وحتى ثم شكون من l'agence قالت لي: امين، من الاخر برا امشي directement، امشي لل marketeur نتاع ال société الكبيره، على خاطر كان مش تعدى بي انا راهو لا. وثم العكس، انه تعديت بال marketeur، كلمت l'agence نتاعهم كنترتني، لعبتهم ليه وذي شنو l'impact نتاعها وذي علاش وذيك كيفاش ودوروا هات وكل شيء، ومن بعديك شلكتها لين ما خذيناش ال marché. The club. Donc لا، ما يهمنيش. وقتها فهمت انه directement نمشي les PME، les grands comptes ما نمشي لهمش خاطرهم مسكرين في bubble نتاع les agences و les lobbies هذوما. نمشي les PME اللي بالحق يحبوا يخدموا، اللي نحب معناها نكبر معاهم، اللي مخلصين ويعرفوا كيفاش يخلصوا، واللي يا خويا ما تقوليش نجم نعطيك 100 مليون وبعد ما تخلصنيش فيهم. اعطيني 10 ملايين وتخلصني فيهم بال avance que 100 مليون نقعد نعاني فيهم، خاطر زاد فلوس برشا. مشيت une niche اللي انا مش قاعد نجي عليها، جريت عليها une période، ما عادش عندي. مرتاح معاها على الاخر انا. انا cette niche-là ما عنديش معها حاجة باهيه كذكريات، peut-être زاد تحت على العباد ما همش باهيين. انت ذكير نتاع العباد هذوما. 16 سنة في الميدان، معناها tu penses اللي ما تعداش على راسي؟ تعدى. En même temps قاعد نعرف في des généralités، فما عباد اللي هما باهيين parmi les PME. اما زاد فما حاجة اخرى، انت تدخل LinkedIn تاعك اكيد تلقى تحفون. LinkedIn تاعنا normalement ça va. تدخل الفيسبوك نتاعك، فيسبوك نتاعك اموره هاني، قاعد نتبع فيك. تدخل فيسبوك نتاعي Voilà. حاجة اخرى. تدخل الانستغرام نتاعي. ما فماش انستغرام انت ماكش. عندي الانستغرام تاعي. لا لا، ماكش تحرك جمله. لا نحرك، نخرج فيه في les stories، نخرج في les memes نتاعي tout simplement، وحكاية بتاع بلاد. Donc عندي ال réputation اللي Grande gueule، مشيت فيك grande gueule. ما نجمش نقول كلمة خايبه. ما علاش نبيبيوها؟ على خاطر quand même يعني مازلنا فيك الواحد، اما انت عندك. انا عندي réputation تاع واحد جاله، واحد اخرى، واحد السلسلة طويلة نتاع ما تخدموش مع فما مرة وهو العكس. فما مرة واحد. يا وليد، كان جيت انت هكا ويعتبروك من هكا ما يلعبوش معاكم، ما يخلصوكش. انا العكس، مريقل، ça va، جو باهي، ما يلعبوش. يعني انت تظهر في image زعما انه هي normalement العباد يخاف، يقول لك فك علينا منه ذي نخدموا معاه، mais في الواحد انت un grand bébé، تحب تخدم، تحب تعمل جو. Je vais te dire une chose، tellement كنتير اللي ريتو اي نعرف. وسمعته على THD وعلى نخدم فيه، fait que الكلهم يقول لك حط فلوس على موزايك FM، على Business News، ما تحطش فلوس على THD، على خاطرها باش الناس نجم تفهم، c'est une niche au sein d'une niche. Je fais même pas de la technologie, je fais de la high tech. Les réseaux, des trucs comme ta blockchain, crypto-monnaie. 5G. 5G, ce n'est pas tout le monde. Ce n'est pas tout le monde. Et donc, c'est une niche dans une niche. Donc, تتوقعش بيكون عندي audience trap. Donc, d'un point de vue, entre guillemets, retour sur investissement بال clic، عندهم الحق. لكن فما une autre partie من ال marketing، من ال communication، شنية l'image de marque انت باش تحط فيها معناها ال site هذاك، l'image de marque نتاعك. Si je parle des réseaux, de la 5G, etc. Et jusqu'à maintenant, jusqu'à preuve du contraire, THD يظل سمعته صحيحة. ممكن وليد نفاتي سمعته زبالة، لكن THD سمعته قوية باهية. Donc لازمهم les opérateurs هذوما يمشيو ل THD، على خاطر I'm not saying bullshit على THD. فهمني؟ Donc c'est pourquoi زاد les PME ما همش فاهمين، خاطرهم les PME juste sont très معناها limités في les budgets، حاجتهم بال brand awareness، وهذا اللي غلط في تونس. كل شيء ماشي في brand awareness، لازم نعرف على ال brand نتاعي ال maximum. يا ودي، انت تبيع مثلا في كرهبة جاكوار، تمشيش تحط في موزايك FM في Midi Show. تمشي à la limite في Express FM صباح عند وسيم بالعربي، فهمني؟ اذا باش تعمل ميديا، على خاطر جاكوار، جماعة جاكوار ما يسمعوش اصلا ميديا. اصلا ما يسمعوش média، à la limite c'est Express FM الصباح، فهمني؟ لا، في ال marketing. تي خلوط وبو جلوط، عرفت système سوق عربي. يجيني، est-ce que عندنا بالحق des marketeurs باهين في تونس يفهموا اش معناها هذيك niche وهذيك ال reach؟ وراني كعبتين وكعبه. كعبتين كعبه، والاخرين اللي حتى كان يفهمونها، malheureusement leur vis-à-vis عند les entreprises، les directeurs marketing، تي المهم الناس كلها تسمع على ال produit نتاعي انا. يمشي لك عند من قرا في تاسع، هو فين؟ في الحوار التونسي. في الحوار. في الحوار التونسي تو l'émission تاع divertissement، فما شكون يعتبرها bas de gamme، mais c'est une émission de divertissement، il y a une certaine classe populaire اللي تحبها، يمشي يعمل لك الشهر غاديك مثلا le dernier Samsung ما نعرفش شنو. ساعات تقول why، بعد تقول bon، brand awareness، باش تقعد سامسونج مثلا هي الاولانية في السوق في من ناحية المشتريات. وفما عباد اللي هما ما يفهموش في التكنولوجيا، juste للبهرج نتاع عندي le dernier Samsung، شوف كيفاش. C'est une façon de voir les choses. عندي أنا مثلا Samsung le dernier téléphone ب 6000، مش عند الناس الكل تمشي تحطها، معناها تمشي à des canaux bien spécifiques تاع الناس اللي عندها الفلوس، ثاني حاجة مستحقة تليفون pareil، مش تليفون ب 6000 للبارج وتاع هالو. في الاخر شنو حاصل؟ هاكم les opérateurs واحلين، ما عنديش les chiffres، اعطوني les chiffres ونسيت، mais فما معضلة توا نتاع عاش قداش من smartphone يسركلوا يستعملوا فيهم uniquement للهالو هكا هو. لا انترنت لا حتى شيء. activé الانترنت، مش يستعملوا في ال data. انت غدوه باش تبسكل ال full 5G، ال 5G standalone، معناها حتى le classique باش يموت. déjà في l'Europe 2030 ال 2G باش تتنحى، ال 4G تنساها باش تتنحى هي، bien entendu باش تتنحى. كل شيء باش يولي fully IP، معناها كل شيء باش يتعدى data. عندك smartphone ب 6000 تستعمل فيه كان هالو اش احوالك. مو خاطر العباد زاد اولا يحبوا على التبهبير والريق والروايق، شوف شو عندي، ما هو ما يعرفش يستعملوا. نعرف برشا عباد حتى عندهم des iPhone، كي نحز تليفون ونبدا نصور ونعمل له في حاجات panoramiques يقول لك صار ثم ال fonctionnalité هذه، مان فاش تعمل وانت تبربش فيه نهار كامل. de un، de deux، زاد les marketeurs ثم اللي يحبوا يخدموا ما لقاوش l'alternative، donc هذاك اش فما في ال marché. يقول لك خاطر نحب العباد الكل يسمعوا بيا، هذاكم parmi les objectifs. وثانيا انه ثم des marketeurs مش فاهمين réellement اش معناها niche، واش معناها خدمه. وذاك ال marché التونسي زاد، المعضلة تاع ال marché التونسي اللي هو marché صغير قد الحك، ياسر صغير. اول حاجه، ثاني حاجه، استسهلوا الفلوس، الناس الكل استسهلت نتاع اعطيني le، عرفت le modèle نتاع Mosaïque FM، الكل voulait répliquer le modèle Mosaïque FM. Mosaïque FM شدت بلاصتها، ما تحاولش انك تكسرها. في شنو بالضبط؟ على كل لون يا كريم نسربيك، على الاقل يعملوا فيها ب d'une qualité تحفونه. مقبوله. style Mosaïque FM. IFM a commencé، شدت une niche، مشات مليح، بعدها دوروها système Mosaïque FM تاع شيلا بيلا et cetera pour faire le buzz et cetera. اي طلعوا à certain moment، في بالي وصلوا يظهر لي carrément la deuxième place، وقربعوها الدنيا الكل بال communication، nous sommes les deuxièmes et cetera، في افتتاحية الاخبار وحال حليله. اي توا bon لي مده ما طليتش، اي وينهم تو؟ وينهم تو؟ اي ومن بعد يعني الكلهم تمشي ب système نتاع شيلا بيلا، اعطيني le maximum. علاش باش نمشي بعد نبيع؟ شوف قداش من واحد باش يتفرج على ال ولا باش يسمع على الشهر نتاعك، هي مد لي bon de commande فيه كذا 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 كذا. De l'autre côté، l'agence تقول لك اي bien sûr، فما les ROI طيارة فيه، اي bien sûr خوذ. باش يعمل لك بجد هما. apparemment بعدها يعمل لك une marge عليها، يربح هو فلوس et cetera. باش نعطيك معلومه، ما نعرفش كان نجم نحكي عليها، باش نحاول من غير ما نذكر اسامي. كعبرت لي في ال pitch ال saison الثانية مع الحوار التونسي في حاجة، c'est que normalement حقها une marque اللي كانت باش تعطي الفلوس لل gagnant، et donc en contrepartie نتاع الاشهار، وتعطي فلوس زاد اشهار للحوار التونسي، d'accord؟ الجمعة قبل ال diffusion تاع saison 2 في l'absolu، saison 1 في التلفزة، الجمعة قبل ال diffusion نحكي مع ال marketing نتاع المؤسسة الكبيرة هذيا اللي هي تحب، وعطيتني قداش ال budget et ça me va. L'agence نتاعها. دخلت هي en discussion نتاع elle a multiplié fois deux le budget. وباش تاخذ هي قد اللي انت باش تاخذه، juste على خاطر هي سمسار. Exactement. Bien entendu, الماركة هذيك بطلت خاطر c'est hors de son budget. Et en même temps, l'agence هذيك مشات تدور على ceux que j'ai contactés pour leur proposer d'autres emplacements على d'autres chaînes, notamment التاسعة، خاطر أرخص. واو، ثم شكون des agences يقولوا لك اي باهي، يعطيني طرف من ال budget ويقولها لك يعني هكا clair؟ في الاول carrière نتاعي حاولوا، بعدها انا قصيت الموضوع هذاك، وليت carrément عامله blacklistage ل les agences. في بالك انهم هما déjà معناها حتى في ال contrat نتاعهم عندهم un pourcentage déclaré، يعني تقول لك هذيا لل prestataire وهذيا لي انا، نحكي على ال marketeur ولا l'agence الكبيره. Plutôt le système. يعطي ال double، اعطيني système. ال système اللي يخدموا به، bon، مانيش متضلع على الاخر، لكن انا اللي شفته واللي فهمته، فما système اللي هو نتاع انت كمؤسسه شكون l'agence نتاعك، نعمل les achats باسمك انت. باهي. D'accord، باهي، donc على كل achat pub. Achat تاع publicité، donc انت باش تعطيني فلوس نعطيها للسيد، d'accord، باهي، وزيد ناخذ عليك fees، ce qu'on appelle fees. D'accord، باهي. Service. Le service، حق ال service نتاعك je te facture à part. شنو تعمل l'agence؟ تجي مثلا تكلمني انا، عندنا nous avons un nouveau client. شكون nouveau client؟ ما يقولكش، ما يحبش يقول لك، ديما ما يحبش يقول لك. وبعد هذا ولا langage تاع système اخر نحكي لك علاش لقت بيه واللي توا مازال منرفزني. Bref، c'est que تجي l'agence بعد تكلمني: nous avons un nouveau client، ربي وليد، قداش ال devis؟ نعطيها قداش. باهي، هذا ال prix public قداش؟ انا تعطيني remise agence، خاطر كلهم يخدموا ب remise agence. باهي، نعطيها une remise agence و bien entendu اقل من 20% يقول لك لا وشوية عليا. Et trop bon et trop con, puisque je fais partie des cons اكثر منهم des bons، نعطي تاع OK خذ. اعطي اعطي. على خاطر ماشي في بالي اللي le système، خاطر مانيش فاهم. Et donc après, qu'est-ce qu'ils ont fait؟ شنو يعملوا؟ Donc ياخذوا le prix نتاعي انا، le devis. يزيدوه. ساعات يزيدوه، هذا من بعد شلقت بها، mais هاك ال remise يحطوها في جيبهم، mais في ال client final يشوف plutôt السوم l'agence عطاتولي لي انا، d'accord. باهي، بعد نلقى فما des agences ال devis نتاعي انا، pour une raison ولا d'une façon ما نعرفهاش، est-ce que يضربوا ال devis، ما نعرفش، الله اعلم، ولا simple mail، نلقى le prix تبدل. نفس ال devis، نفس ال cachet، نفس كل شيء. مانيش عارف، ما ريتش، mais le prix اللي وصل لل client final, il n'est pas le prix que j'ai communiqué à l'agence. اكثر ب 40%. 50%, voire même 80, voire même 100%. قشرة. Et donc du coup ياخذ من عندي انا وياخذ من عند le client، من عند معناها l'entreprise finale، ياخذ الفلوس، فهمني؟ إيه، هنا وشنو هو انت ال point نتاعك وشنو هو الصحبة نتاعك انت؟ معلش، على قد ما تخرج في سهريات وتبدا من la vie mondaine entre guillemets، شو اسمها البقعة هذيك في قمرت اللي تو حفظتها، ارجان، enfin bref، على قد ما تخرج وتسهر وتقابل عباد غاديك، وعلى قد ما يحبوك وعلى قد ما عندهم امكانية باش يعملوا معاك business، ساعتها ممكن يسيسوك de telle sorte le client ما يقولوش لا، ما يرفزش، ويقعدوا ديما يربحوا في شوية marge معاك. Donc c'est en gros ça le système. Mais l'autre زاد truc qui m'a fait chier على الاخر، وصلت من بعدها نتاع hop، ما عادش نحب نتعامل مع les agences جمله. ولات هالصنعه وهال langage نتاع عندي nouveau client، ما نجمش نقول لك، اما c'est un client تبع ال secteur نتاعك، تنجم تعطيني ال prix de la bannière وكتنجم ما تعطيني ال analytics نتاعك. ال analytics هو Google Analytics، باش تشوف قداش les performances تاع ال site. الى حد الان au moins يحبوا على des chiffres. حاجة عاديه. حاجة باهيه. وما عنديش انا. مش devis بركة باش نجم نكمك به، لا. عنده الحق. يحب على KPIs. نتاع voilà le site شنو نجم يعمل له باش يدافع. باهي. مش مرة، مش اثنين، ومش 10، ومش 20، ومش 50، ومش حتى 100. بعدها ما يجيش le client. من بعدها نشلق لي y a un nouveau système qui s'est mis en place، en tout cas عندها مده الحكايه، بعد ما جبت الساش على les agences، مع كل احتراماتي les autres agences اللي هم مازال محترمين، mais على غالب فما شكون اللي فزدها. ياخذ لك les statistiques نتاعك، يمشي مثلا site اخر، disons البورصه، ياخذ les statistiques زاد هو نتاعو، هو il fait la même chose، يدور عليهم الكل et c'est comme ça عندهم un comparatif des sites، قداش les prix، قداش les chiffres d'affaires, les nombres D'interaction, de reach, de visites à site, etc., etc., etc. Et ce tableau comparatif se vend entre les agences. اه، ولاو حتى يخدموا في خدمة consulting هذايا وبيعان معلومات، data mining وبيعان معلومات وشيء. Depuis, j'ai يعني arrêté. تسمصير قوي هذا. تعك فهمتني علاش انا بيدي وليت جابد روحي نتاع hasta la vista baby، هاني قاعد في تركينتي نخدم مع الشركات الكبيره، نعرف فما marché نتاع الشركات الما اصغر، c'est tant mieux اللي انت لقيتو. انا de mon côté نتاع قيلوني تعدى على راسي، ما عادش عيني بالتنرفيز، ما عادش عيني بالتيحة هذايا نتاع 44 سنة، 16 سنة carrière. ماذا بيا نعمل حاجة نبدا شيخ عليها. Déjà c'est très difficile de vivre، خلي عاد في تونس حتى 97 توا في ال période هذه، ونزيد عليها stress نتاع gestion du commercial et du recouvrement، ما عينيش. انت عندك commercial و financier؟ عندي financier نتاعي هو ال fondateur، c'est mon homme، mais وقت باش نجيب الفلوس c'est surtout moi، خاطر اسم وليد نفاتي على قد ما يسكر بيبان، خاطر فما عباد. مش فرحان انه ما يخدموا معاك كان العباد الباهي اللي بالحق تحب تخدم وعارفه la qualité نتاعك de معناها humaine؟ لا، ça c'est clair, ça c'est clair. بالحق ثم علاش قلت لك فما حاجه عباد تكرهني، فما عباد اللي خاطرهم لله في سبيل الله يحبوني، يحبوا يساعدوني، يحبوا يعطوني معناها فلوس، اما فما contrepartie اللي هي c'est la qualité زاد. مانيش قاعد et la notoriété. Et la notoriété، فما شكون اللي هو يتقلق من ال notoriété هذا، فما شكون d'ailleurs اللي يجيني على ال notoriété هذيك، خاطر justement انا جالغ ومن المستحسن نحل جرحتي كان نقول راهو ce service-là زبله، ça devient problématique، خاطر كان جيت تقارن وليد نفاتي قبل على الفيسبوك، وليد نفاتي توا على الفيسبوك و les réseaux sociaux، تسمى mais على خاطر tout simplement تاع it doesn't worth a thing اني انا باش نقعد نقول راهو ce service-là زبله، لا، خاطر مش باش يفهموا que je suis vraiment indépendant، تاع تحب تحط فلوس عندي كاشهار على خاطر c'est le brand نتاعك هو اللي باش يستنفع مني، انا باش ندخل في عرك ومعروك نتاع في لامان. هاو كما نعمل effort supplémentaire، وهذا تنجموا تفهموا بها les services les bons، je fais un effort supplémentaire شويه lorsque c'est un client et lorsque le service نعرف ال background اللي بالرسمي il est bien وعنده potentiel، mais otherwise I don't care, I don't care. You don't care. ما علاش ساعة من الأول حكيت ال marketing وال pub. بالنسبة لي أنا أي عبد تو في تونس، أي عبد niveau سادس دل، تعطيه 100 مليون تعملك أعز campagne marketing، خاطر ولات سهلة. خذ 20 مليون واعمل d'autres معناها prestataires تعمل لك ال campagne، ها affiche. Ça dépend du produit. يا ولدي 100 مليون نعملوها العباد الكل. Ça dépend du produit, crois-moi, ça dépend du produit. توا quand même توا راني في السوق ونجم نقول لك ماهيش حاجه سهله ال communication B2B، ماهيش communication سهله حتى. هم قاعدين يستسهلوها وقاعدين قاعدين يستسهلوها وتكب سعده، ça c'est vrai، امورهم ربي يعينهم، mais la communication B2C plutôt سهله. La communication على الياغورت، j'ai un ami à moi اللي هو il est dans un domaine presque في الدبلوماسي معناها، et donc il y a des événements et de la communication institutionnelle. C'est même pas du B2B, c'est de l'institutionnel. Et il galère, il galère على خاطر الناس كلها تعرف تبيع لك الياغورت، الناس كلها و toutes les agences تنجم تعمل لك une campagne طياره باش تبيع لك هريسه وطماطم وشامبوان. ما ينجموش يعملوا communication institutionnelle. Communication institutionnelle, non. B2B, non، ما يعرفوش في تونس، ما يعرفوش. بال étiquette وب les protocoles ما يعرفوش. ما يعرفوش على خاطر tout simplement عندهم la culture نتاع موزايك FM. مش قاعد نذكر في موزايك FM معناها حاجه خايبه. ايش معناها موزايك؟ ايش معناها la culture موزايك FM؟ فهمها لي. C'est عامة الشعب، c'est le généraliste. OK. C'est la culture نتاع عدي المهم le الصيد بالكركارة. C'est le brand awareness. فما فرق ما بين brand awareness باش تعرف ال brand. وانك باش تبيع avec un langage ciblé. راهو ساعات فما une campagne ما تنجمش تسيبها partout بنفس ال message. انت اللي تقول فيه. انا نقول فيه. اي، والاخرين هاكم ما يقولوش فيه ويعملوا فيه ويعملوا فيه فلوس. والكل كلها تعكعك كل. En plus de ça، فما شكون يحشب بفلوس باش يجي يقول له يا ودي رد بالك كان تعمل حاجة بالفلوس، مد فلوس والسلام عليكم وكهو. معناها ما عادش كسر في راسنا في ريوسنا. باهي، pour terminer، تو مع les deux podcasts اللي تو THD قاعد تخدم فيهم، à part انك انت كنت parmi l'équipe d'installation de شو اسمه هو البودكاست نتاع GIZ؟ Tunisia Podcast. Tunisia Podcast، Tunisia Lab، something like that. Donc انت parmi l'équipe عملناه، وفي هذه voilà تفكرت حبيت نقول لك قبيله، عملناه في الصيف زاد وغادي قلت لك وليد وقتاش تخرج من تونس؟ وانت وقتها والله وليت تخمم فيها sérieusement، يعني كان من وقتها بدينا نخدم عليها الحكايه، راهو ما صارلكش معناها ما انتن. ما نعرفش، نعرف اللي انت خرجت مرة statut وحطيت روحك timeline و deadline. من قبل، من عامني ولا انا نعرف. Mais c'était public cette fois-ci. اه اي، public. العباد برشا يعرفوني، اصحابي عارفين بالضبط وقتاش وشنو باش نعمل. Et j'adore ça. انا de mon côté ماذا بيا، mais وين بالضبط ما نعرفش. وقتاش؟ وقتاش ما نعرفش. في بالك كان نمشيو انا وياك الغادي نعملوا خدمة طياره؟ ما نعرفش. لا لا، انا متاكد. Bon، انا خلي عليا ال business والواحد وانت خلي عليك ال créativité. ما نعرفش، الحق ربي ما نعرفش. Il faut dire que فما زاد، قداش عمرك déjà؟ 38. 38، 44، bientôt 45. هي يعني نحب نعملوا retraite مع بعضنا. فما حاجة اللي هي peut-être c'est en relation بالكبر، فما زاد en relation بال les trucs personnels، surtout بعد تقريبا 18 سنة مع والدة مريضة، بعد ال4 سنين اللي الاخرانيين مع والد مريض، donc le truc تاع الفاميليا والدار زاد هذاك عندها l'effet نتاعها، و surtout بعد ما توفاو الزوز دنيتك الكل تدخل بعضها. من اللي كنت انت l'accompagnant de vie مع الفاميليا تحس روحك mode ambulancier، بعد ما ثم حتى واحد. ما ثم حد، صحيت. ريت هاك الدورة هذيك تاع عامين وباقي مازلت قاعد ندور. Donc اللي قاعد نقولو c'est que مانيش عارف. على خاطر نهار توجي نهار. انا بيدي مخي نتاع مش ساهل، تبدا ليل مع نهار، 24 ساعه 24، tu es en mode مع ال business نتاعك، donc اعصابك واقفه، تروح للدار اعصابك واقفه، même si توصل ترقد ما تستانس en fait على التعب والمرض واللي تحب عليه. وقت تكون عندك بتاع n'importe quel moment، حتى ال4 تاع الصباح tu dois intervenir على خاطر بوك malade على الاخر وامك malade على الاخر. ريت هذايا بعدها d'un coup هذا كله يتنحى. خمون تاع هذا 15 سنة على الاقل رانا نحكيو، بعد 15 سنه، ça fait 16 سنة من عملت THD. Donc عرفتك انا كيفاش نجم تخدم. Donc لازمني نهزك في خدمة نتاع ثلاثة بودكاستوات فرد ساعه، تبدا كل urgence، عرفت ال Media Lab غادي لبرا. تبدا انت انا je peux، اسمع، وصلت خرجت ال pitch الثاني. اللي هو هذيك اي. وما عملتش عملية الانتحار اللي حكيت عليها. تسمى déjà، خاطر اللي ما يعرفوش في ال domaine تاع التلفزه، croyez-moi، ال production تاع ال pitch اقوى واعلى بالكدا من اقوى ممكن Star Academy اللي تعملت العام في نسمه، ممكن في ال niveau نتاعها، ممكن هما plus complexes que nous، mais croyez-moi، اي production تعملت في تونس، نحن ال pitch في ال saison 2 on était في ال niveau هذاك. ان شاء الله. وكل شيء طاح على راسي انا. Donc du coup اللي قاعد نقولوا c'est que على الخروج برا حتى نعرف راسي مسقي. يعمل الله، مازال عامين نحن نعمل لك القهوة مع بعض. يا ودي انت عندك عامين، انا في مخي ما نعرف، جات فرصة توا نمشي، جاتش فرصة توا ما نمشيش. Entre-temps هاني je me suis engagé مع نوال بيزيد pour Deep Confession. باهي، صحيت. Donc في هذا توا انت عندك deux podcasts، عندك Deep Confession وعندك هي وهو مع هو هي نتاع علي حكيمي. علي حكيمي en fait c'est son produit، c'est juste elle est passée par nous pour rendre le truc un petit peu plus professionnel et dans un autre format. Il y a des discussions pour une nouvelle saison, pour un autre format encore une fois. مازلنا ما نعرفوش، elle est en phase حتى هي زادة de cogitation كبيرة برشا. ونوال بيزيد c'était. It's a big thing, it's a big thing. باهي، اجاني لهنا تو انا باش نكون شويه، معناها انا شكرت بالطبيعة le format وبرشا عباد يعرفوه. في الاخر بكل قداش عندنا من بودكاست؟ نحن عندنا خمسة ستة كهو، ثلاثة منهم فكا GIZ. خاطر انا توا في نحكيو من الاخر ماهوش podcast, c'est une émission digitale، يعني ب les rubriques، ب générique، بجوها بي. C'est un podcast. C'est une émission, c'est une émission. انا بودكاست نفد منه. نقول لك حاجه، خاطر قاعد نسمع في برشا بودكاستات surtout برا. فما deux catégories، فما نتاع هنا قاعدين مع بعضنا وهنا نحكيو sur tout et n'importe quoi, sachant مثلا مخك عجة qui parle de tout et n'importe quoi, réellement it's funny، تحفون، كلام زايد c'est vrai، واللي تحب تخش عليك قاعدة مع صحابك. مع ليث، ليث موش عادي، ليث بالحق فلتة. تعمل جو. ساعات فما des podcasts تبدا تسمع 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 تاع what the fuck يا اخي، فاش تحكيو وانا اش دخلني ساعة؟ خاطر عندنا بتاع شنية ربحت من عندك انت à la fin كمعلومة، فهمني، فادتني ولا على الاقل ربحت منك ضحك. Donc في l'école américaine فما جماعة نتاع on parle, on papote pour rien dire. Parfois تنجم تخرج معلومة, ça peut intéresser une petite niche, je peux comprendre. ديك الحاجة باهية مع البودكاست، partout عندك العالم اجمع، donc اكيد تلقى شي واحد ولا زوز على الاقل يشبهوش. يقول لك j'adore le format، فهمتني. وفما l'école الاخرى نتاع قاعد نحكي باش نعلم حاجة خاطر نحب نتعلم، فهمتني. Et donc مش كل شيء خايب على كلمة podcast. Donc هذا تحب تسميها une émission digitale، تحب تسميها بودكاست، في الاخر شنو الفرق؟ وتحط الصوت على une plateforme تاع podcasting et c'est bon، الناس كلها باش تسمع. معناها le contenu il est intéressant, le contenu il est intéressant. Oui, ثم برشا عباد قالوا لي نحكيو مثلا نحكيو business، قالوا لي علاش ما عملتهاش صوت؟ Voilà. نعطيك نصيحتي. كان عندك la possibilité de récupérer une matière, récupère ta matière. انا si j'étais probablement نقول intelligent في حاجه، tout ce que j'ai produit عندي محطوط en ligne, c'est mon portfolio, c'est pour dire this is how we do it, bitches. على خاطر رجعت dernièrement، كان لاحظتوش على les réseaux sociaux، قاعد نخرج في des publications قدم, non seulement des articles mais des productions قدم حتى من 2017 و 2018، ونسمي فيها THD Vault. 16 سنه quand même، عندي برشا حاجات نتاع نسمع ساعات نتاع God damn, I did a very good job اللي توا فما شكون ينزل ما عملهاش jusqu'à aujourd'hui. Et donc نتاع matière نتاعك خرجها كان عندك le droit, c'est ton droit, ta propriété intellectuelle. خرجهم، حطهم dans un canal تاع اي واحد يدخل يتفرج ولا اي واحد يدخل يسمع. اكيد نصيحتي ليك. اكيد، عندنا déjà ال page dédiée, donc كل شيء موجود غادي، juste برك نريكوبيريها ونردوها بودكاست، معناها audio. Ouais. Super، هذه تو باش نختموا بها. باهي، Deep Confession وهو هي c'est un up level نتاع vidéo qualité و montage. Oui, malgré سامحني عليا باش نقولها لها déjà كي باش تجي، راهو انا حبيت ال version الاكثر اللي هي في دارها و spontanée، يكون contenu، فهمت. Sachant اللي هي ممكن ما تغش عليا، خاطرني قلت لها لي le format عندنا توا لازم يزيد يتبدل مرة اخرى. C'est son bébé. En même temps, c'est son bébé. Mon système à moi, c'est que même si موجود على une prod، عندي أنا celui qui a l'idée، مثلا هو هي c'est عليا، ما ندخلش في عليا، c'est son produit، على خاطر le jour où باش تفد le produit باش يطيح. نفس الشيء بالنسبة ل Deep Confession، c'est نوال بيزيد، ما نعتبرش اللي هو c'est mon produit même si تعب عليه صرف عليه et cetera مع نوال، لكن ديما نقول c'est نوال، فهمني. Donc من ناحية هو وهي عليا، c'est juste اللي قلت لها je pense اللي ce format-là je le vois en plus grand، خاطر مازال dans le système تاع confession intime. Voilà، باهي، OK. وانا je le vois اكثر dans le système تاع يجيني هنا باش نعطيك زوز شلابق باهين باش تفيق على وضعك، ما نسيسش انا، فهمني. هي قاعد تسيس وهي confession intime, ça c'est moi, je ne peux pas نتدخل في Mais confession, Deep Confession, oui، اللي فهموا انك انت بيدك الفكرة هذه كانت عندك مع نوال وقلت هيا ونخدموها وتدز وتدز، وجات نوال وخذت la production journalistique نتاع ال contenu و les interviews. كيفاش بدات؟ هاي قول لي ترى. En fait. هذا خلاها هي تحكي عليه، كانت تحب تحكي عليه نهار، bien qu'elle est ouverte في الموضوع هذا، حكيت يظهر لي publiquement، صارت لها برشا مشاكل. Elle a quitté une certaine production، ضربت dépression خايبة على الاخر اللي نحات carrément الفيسبوك نتاعها. وانا قعدت نطلب فيها de temps à autre: وينك؟ لاباس؟ هكاك اللي في سبيل الله، اصلا ممكن ما تعرفنيش، قابلتها كان مرة ولا اثنين، ونقول لها: رد بالك لا تسيب خدمتك، ارجع ارجع، الناس حاجتهم بيك، ارجع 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 ارجع. قعدنا presque عام ولا 6 اشهر هكاكا، لين نهار قالت لي: وليد، en fait نخمم على بودكاست باش نعملو. برا vas-y، ça prend pas beaucoup، واحد على حتى بالتليفون. نهار من نهارات في قبل رمضان j'ai eu l'idée باش نعمل انا un podcast. قلت باش نعمل un podcast، ممكن يمشي ممكن ما يمشيش. وسجلته، سجلت déjà ثلاثة حلقات. c'est un podcast اللي هو باش يعمل لي encore مشاكل على خاطر il est contre les codes habituels نتاع you are very successful، محلاها l'histoire نتاعك، انت كل الهامي هو نتاع bullshit. Voilà, ok. فديت منه خاطر هذاك. Bref، ال titre en tout cas خايب شويه. Bref، اللي الناس تحكي فيها على شنية اغلاطهم وشنو تعلموا من الاغلاط نتاعهم. اي، the dark side نتاع هل زعما النجاح. على خاطر كل واحد فيهم حتى كان ما خلطش النجاح، الناس كلها تعدات بال phase. كلمة نجاح، success story، déjà ما عادش نستعملها انا الجمله. انا اعطيني اللي به الفايدة من لا، مثلا نوال à l'époque c'était pas dans le succès en tout cas، خاطرها قاعدة بطاله à l'époque. ني تعديت نهار بال phase الخايبة على الاخر اللي بدات تخرج منها، حسيت اللي c'est intéressant باش تحكي فيه. Donc du coup عملت اول حلقة معها هي. بعد ما سجلنا الاول حلقه، c'était في اول رمضان، بعد المديدة قالت لي: وليد، je pense que je veux faire un podcast على les trucs نتاع santé mentale. Santé mentale وكل شيء. Normalement j'ai fait le bon choix، على خاطر في 3 اشهر 4 اشهر les chiffres اللي تعمل فيهم والحاجات ال deep confession قاعد يبدل في ال landscape. انا هذا كلامي انا. Voilà. ممكن عباد اخرين مش يوافقوني فيه. قاعد يبدل في ال landscape حتى نتاع ال podcasting وحتى على ال création de contenu، على خاطر il ose aller dans des zones وبطريقة اللي ماهيش حتى في ال média classique يعملوا فيها. هذا c'est mon avis à moi، c'est pourquoi il y a du chiffre qui suit، il y a une communauté توا بدات تولي قويه. Maintenant، est-ce que ce projet-là باش يكمل ولا؟ Espérons انه يكمل. Pour le moment il passe par de très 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 grandes difficultés. Voilà، هذا هو اللي حبيت نحكي معاك في côté توا ال business نتاع les podcasts. يا خويا، علاش ديما العباد عندهم شهوة باش يعملوها، يمشيو يجيبوا كاميراوات ويجيبوا عباد وصحابهم بالطبيعة ويعملوا هالبودكاست ويعملوا بالكدا des chiffres من غير ما يخمموا من الاول بالكل: انا ال sujet هذا شكون اللي باش يشري من عندي؟ شكون باش يحط من معايا فلوس؟ شنو مربوحه؟ وشنو اللي نجم انا مش نبدل وين نحسن في البودكاست باش يكونوا معايا هام 30 ألف واحد؟ يعني coach de vie هذا من الفلوس بالبالة ما ينجم يحطه. اي، ثم زاد عباد اخرين يحبوا يخدموا على ال santé mentale، ثم جماعة ال RH نتاع les entreprises، ثم برشا حاجات. يا خويا، انا كي نعرف انت قلت لي ناجح وعطيت لي chiffres وتوا les difficultés على خاطر ما خممتوش في ال business من الاول من الفلوس. لا، خممنا، اما هذا اللي صار مو خاطرنا نحن مقربعين. اي. نوال الله غالب، حتى هي زاد اللي c'est le landscape تاع تونس. En fait nous étions même approchés، مش نحن عملنا une recherche active، nous étions approchés carrément. ماركة كبيرة يحبوا يساعدوا ويحبوا يحطوا فلوس، مشكلتهم c'est que ما ينجموش يحطوا اسمهم هما على des sujets où ça parle de sexe. Ils peuvent pas mettre leur brand على des sujets où ça parle على الانتحار. يقول لك لا، فهمتني؟ ماهوش تبع ال brand، brand institutionnel. D'accord، وفما شكون اللي يقول لك انا بودكاست فيه كلام خايب ما نحطش اسمي. Je comprends، نحترم. لكن وقت انت يجيك واحد كيما عبسي، bon ما نوصلش نطق بكلام خايب. عبسي وقت جاي يسجل قلت له: عبسي، كان تحب كيف خاطر parfois à certains moments من l'interview الجموع يتحير فيهم حاجة وتحسهم تاع they need something، معناها فهمتني، something معناها واحد سيجارو مثلا. عبسي à certains moments. Il était très ému خاطر يحكي على زوز من صحابه العزاز كانوا قاعدين في قاعدة عادية، دار بهم الشيطان، واحد تغر، الاخر قتله، واحد شد الحبس، الاخر في القبر. السيد شد روحه باش ما يبكيش، بالرغم اللي قبل التسجيل قال لي: لا وليد، ما نحبش نكيف. Je pense pour donner la bonne image ل les jeunes، معناها مش تكييف هو حتى كيف peut-être، je sais pas، الله اعلم. Finalement شو عمل؟ خرج سيجارة وقال سامحوني pour pouvoir se ressaisir. Donc كان يجيني انا rappeur اللي à certain moment يحكي على جرحه وعلى مشاكله وتخرج كلمة خايبه. Sincère، غادي تلقاها عند les bailleurs de fonds، ما تلقاهاش عند les brands، خاطر انا نفهم في ال business انه ثما des marques ما يهمهاش الحكاية هذوما، de un، de deux. امان باهي وليد، شو انا نجم من غدوه نعمل لك الحكاية هذوما ونجيب لك حكايات مني انا ومنك انت، نوليو نغردوا العباد الكل، واي عبد حتى من وسيم لهنا بحذانا ولا اي عبد نجم نجيبه تو يولي لك الدراما. هاو déjà حتى الفون تاعنا اكحل، نبداو هكا نبداو نعملوا ليلة الدموع كما تعرف. Voilà، ليلة الدموع الكل، اما راهو في الاخر باش تقول لي business، والله فاهمك. ليه مش ليه انا ليه لا مش business، يعني مربوح وفلوس وصاي ونستغني، ليه ليه. نحب انا الفلوس اللي تخلي مشروع ناجح يزيد ينجح ويكمل، مش حاجة ضربت محلاها paf، توا جينا la réalité des choses، طارت علينا السكرة نتاع النفحه. قعدنا غادي. Cette réalité هي زاد راهي pour ne pas être vraiment dans le 100% négatif نتاع نحن ما نعرفوش وخاطينا ومساكن، فما une partie تاع خاطينا ومساكن، c'est la conjoncture actuelle حتى نتاع البلاد. معاك. فهمني، donc il y a ça، il y a l'autre point زاد اللي هو راهو وقت تكون انت number 1، مش حتى في ال nombre de chiffres، تكون number 1 اللي تحل بيبان، tu oses sur un truc جديد باش تاكلها في راسك انت، اللي باش يجي من بعدك انت باش يرتاح. باش يرتاح، باش يلقى الباب محلول اكثر. نقعد انت حل البيبان ولا كما قال سيد رئيس المدير العام للمؤسسة اللي نخدم فيها، mon associé منعم حمدي، نحكي معك نهار قال لي: encore une fois نحن باش نحلوا بيبان، encore une fois une piste à explorer. والله شو باش نقول لك، هذا مكتوب علي انا شقا، ممكن على هذه باش نخدموا على خاطر مقيد. مع مقيد، خاطر قاعدين نسجلوا ل 11 نتاع الليل نحن توا، راهو réellement كان في بالكمش. Deep confession. Deep confession و c'est bon، معناها حتى الكاميرات سخنوا كل شيء. مرة عيط لي un directeur d'une grande boîte، خاطر نجمش نذكر الاسامي خاطر ما نعرفش peut-être ما يحبوش، d'une grande boîte في ال télécom. À l'époque وقتها كان هو اللي شاد ال marketing وعنده الفلوس الكل والناس كلها تجي وراه. عيط لي، قعدني في البيرو، فهمني، السيد يوزن ما يوزن معناها en termes de، قال لي اجا حاجتي بيك. مشيت له، déjà il est client عندنا في THD، مش حاجة كبيرة mais il est client. قعدني، باش نقول كلمة حضروا رواحكم باش تنصروها، قال لي: وليد، فاش قاعد؟ قلت: تقصد؟ قال لي: غيرك قاعد يربح في الفلوس، انت فاش قاعد؟ قلت له: راني يا فلان قاعد نخدم في حاجة أنا أعتبرها صحة، je veux changer les choses، je veux changer les mindset. قال لي: في الاخر شنو رابح منها؟ غيرك يعمل أقل منك ورابح. صحيح. فهمني، شو باش نقول لك، est-ce que جاي الوقت باش ولا باش يجيني الوقت باش نقول له ريت يا فلان اللي في الاخر j'avais raison؟ لا لا. À l'époque قلت له: خويا العزيز، ال legacy نتاعي انا شنو باش خلاه؟ اللي انا تعديت من période نتاع نخرج ريشتك بشتك باش نربح فلوس، this is my legacy. انت توا وليت حتى وقاعه وتعمل اسمها هذيك نتاع الوقاعة، حكاية الوقاعه. Les signes astrologiques. لازمنا رانا نقفلوا حكاية الوقاعه هذيك، c'est juste اللي مش وقاعه، c'est en fait حكاية الابراج وال astrologie. بوكرشين نقول لك انا. C'est que en fait خاطر من قبل عندي cette tendance-là نتاع oh my God. شوف امان. تعرف كيفاش بديت ال carrière نتاعي réellement قبل حتى تكيانو وقبل THD؟ لا، en fait في بداية THD j'ai été recruté par une Tchèque جات لتونس، elle a voulu que je fasse du tarot. جيت باش نصلح لها حاجة في الموديم وكل شيء، قالت لي: جاني لهنا، je pense que tu as le don pour lire dans les tarots. قلت لها: صلي على النبي. Bon، نحكي معاها بالفرنسي bien entendu. قالت لي: je pense que tu pourras le faire. حطت قدامي كارت، il y avait une autre personne avec nous. قالت لي: باش تقرا الكارت. يا بنتي ما نفهمش في الكارت. قالت لي: باش تحل الكارت وتقراها. حليت الكارت، وراس خويا لعبت عليا الدوخه وشعل دخت. على خاطر tout simplement je commençais à voir des choses وقلت حاجات اللي طلعوا بالحق صحاح. اي. Donc من وقتها معتي من عند ربي راك انت في الحكايه. Donc من وقتها وليت نتبع. تعرفوا فيلم احمد زكي؟ و d'ailleurs فما واحد اسم معروف على الاخر في ال domaine تاع les médias، à l'époque بدا معايا، لكن هو بطل، je pense اللي هو بطل. Peut-être. اما ثم اسمه البيضه والحجر نتاع احمد زكي، الفيلسوف اللي حاجه دي طياره، اللي يحب يخدم وكذا، والمدرس والواعي واللي في الاجيال، بعد طاف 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 كي ولا يضرب بالخفيف. وزراء وعباد البرا. لازم تفرج فيه البيضه والحجر، ياسر inspirant ياسر. En tout cas حكايه باش نولي وقاع نولي نقرا في les tarots، je le ferai. اي، انا قاعد نفدلك عليه. لا، je sais، mais زاد باش نجموا يفهموا، على خاطر tout simplement اللي نعمل فيه انا ساعه تاع كواكب، les énergies، كل شيء، mais les tarots je le fais pas، على خاطر ذاك نجم يكون بوابه لحاجه اخرى خايبه، خاطر الناس مستسهلينها على الاخر. ك ال ouija board وكرويق هذاك راهو ردوا بالكم منها. ماكش ناقص. لا، غير تعالم الروحانيات ردوا بالكم منه، يا تعملوها على قاعده وتتعلموا يا فك عليكم. خلينا نرجعوا للتكنولوجيا خير. احسن، ميرسي. خلينا نسكروا هالبودكاست اللي حاب. قداش عملنا من دقيقه؟ عملنا ساعه، عملنا ساعتين؟ ليه، اقل. ساعه ونص. أربعة. ساعة كاملة. لا، بتعدى على مرتين معناها ولا باش نسنسر؟ ما انا لا، سنسر على روحك، مش مشكلة. Pour terminer، يعطيك الصحة وليد، نحن وبالنسبة لي انا ديما على راسك نعطيك، على خاطر برجولية لازمك وقيت تعمل فلوس، مش بال mindset هذايا. La qualité اللي تعمل فيها لازمها تكون على الاقل rentable، باش نقولوش انك كنت تربح برشا فلوس. انا نقولوا déjà الحمد لله Digiclub هاكا pour la huitième année، huitième saison باش تبدا ان شاء الله في سبتمبر. Nous avons déjà deux sponsors. Donc, من أول ما بديت Digiclub, c'était toujours avec des sponsors. Et donc, فما راهو حاجات، il y a pas كل ratage، y a حاجات اللي هما زادا ça va. C'est juste اللي lorsque tu prends un risque، مرة تصيب مرة تخيب. ما ياخذ risque اللي تعمل فيه كان عبد déjà عنده برشا فلوس، وهذا يمكن هذه ال vision اللي عندي. ولا مقربع كيفي انا وكيما نوال. Donc voilà، ربي يعينكم بالحق، ربي يعينكم. ربي يعينك انت على البودكاست الجديد. يعيشك. وقتاش تعمل la rentrée نتاعك؟ نحن voilà، نحن نعمل توا كيفاش نقولوها، نحن ال teaser، نحن le 12 سبتمبر نبداو في اول حلقه من كان تعديت avant le 12 هكا في بالكم، كي تعديت بعد ال 12 راه غالب فما ضيوف قبلي انا تعديت. اي، لا، ثم ضيوف قبلك. اكيد، سجلوا قبلي انا عباد اخرين. Donc ثم le 12 هذيك باش نبداوها، باش نعملوا les teasers وكل شيء. Donc déjà بدينا مادام كنتوا تتفرجوا فيها، وباش نبداو نخدموا عليها comme il faut، على خاطر c'est notre في ديوان toujours. لا لا، نحكيو من الاخر عندي في ميديا. لا لا، من الاخر واحده ما على لا، مازلنا ما نعرفوش. مازال على الراديو ما مازلنا ما نعرفوش، انا مازلت ما نعرفش، وانا مازلنا ما نعرفوش. كان تفرجوا فينا وموجوده نحكيو business. انا كنت نحكي على نحكيو business، مش نحكيو من الاخر. شوف، c'est ta production على الانترنت، تحبش حتى تعمل توقيفه تاع 15 يوم تاع 15 سنه، امورك حتى واحد ما يدور بيك. اي bon، نحن نحبوا نعملوا حاجه يعني continue، كل جمعتين عندنا حلقه، اما نحكيو juste ما تعديهاش في ديسمبر باش يقولوا شويه جماعه مصيف. عندنا Quoique c'est internet، on peut faire ce qu'on veut، يلا عادي. عندنا chauffage central. يعطيك الصحة وليد، ان شاء الله ديما على الاقل نلقاوك عامل حاجات ياسر مزيانة. اما ديما نقعد نغزر الوليد انه هو le parrain، هو le pilier. ان شاء الله يا ربي تقف ونقفوا مع بعضنا في ال digital وفي ال technologie، peu importe شنو اللي تعملوا من بعد. ونقول لك من توا راك ما تلقى حقك كان كي تخرج من تونس. Mindset اللي عندك ما يوكلش الخبز. جات الفرصه، علاش لا؟ En tout cas merci beaucoup pour cette invitation. Bien entendu نجموا تتابعوني على réseaux sociaux كان عندكم قلبكم كاسحه شويه، على الفيسبوك، sinon LinkedIn، et vous avez tout sur thd.tn et DigiClub، إن شاء الله bientôt la huitième saison. Merci bien, à très bientôt. Bye.